ياو السلام الله عليكم، عواشر مبروكه وكجا العواشر وداك الشيء. المهم الفيديو ديال اليوم غيكون على جوج جيران اللي ما فيها باس الا قدمناهم هذه المرة باللغة الاسبانيه. رحبوا معنا مرويكوس والخيريا. السبب اللي خلاني ندير الفيديو هو غادي مسركل وانا كنصادف واحد من الفيديوهات اللي بزاف. المهم نشوفوهم نرياكتو من بعد. خويا نوجه نداء للمغاربة خاوتنا، حنا رانا خاوه ورانا تجمعنا الدم ويجمعنا الصلة قرابة، ورانا نحبوهم ومرحبا بهم، ورانا شوفوا والله حبينا يكونوا هنا في قسنطينه، والله نقعدوهم في ديارنا ونحلوا لهم بيوتنا، وحنا نحبوهم. ومن نوصيهم حاجة واحدة، والتواصل الاجتماعي هذا هو اللي دار الفتنة وهو اللي كبر الامور هادو، وحنا رانا نبقاو خاوه خويا، نبقاو خاوه وديما خاوه خويا، وتحيا المغرب وتحيا الجزائر. الله يحفظكم خوتنا، تاع نتوما خوتنا وخاوه خاوه، مرحبا بكم. ماشي نحلوكم قسنطينه، نحلو لكم المغرب كامل، ورا الناس ديال الجزائر اللي جاو المغرب عارفين شنو كاين بلا ما نهضروا بزاف. مرحبا. ومن هذا الفيديو هذا غنستنتجوا باللي كيما حنايا المغاربة عندنا جوج رايات اللي هي الراي ديال الامازيغ والراي ديال المملكة المغربية. حتى في الجزائر كاين الراي ديال الجزائر اللي فيها هاد الناس هادو اللي شفنا دابا كيسكنوا في هاد الراية، كاين الناس الخيرية اللي كيسكنوا في هاد الشارع في هاد الدرب، والراي ديالهم اللي هي هادي. ومن هذا الفيديو اللي بغيت نقول باللي كما كتشوفوا فيما مشيتي كاين حجر وطوب، حتى حنا عندنا ناس خايبين شاد في باك ورغب عليه. هما هاد الناس هادو انا كنشوف كنلاحظ الاكثرية حاقدين على المغاربة وساخطين ديال بصح. السبباش ما عرفنا السبباش، ولكن كاينين الناس اللي كيخدموا عقلهم، كاين اللي ربي عطاه عقل تيفكر به وكاين اللي غير هازهم ثقل به، ديك الاعلام وكذا واللعيبات. المهم بلا ما نهضروا بزاف، المهم هادشي اللي درت الفيديو خفيف ظريف ما طويلش، جيت باش نسب ولا نحقد على. المهم باش تعرفوا بلي كاين حجر وطوب بحال هاد الناس هادو خوتنا على راسنا وعلينا ومرحبا. حنا ماشي شغلنا في السياسة في العالم، حنا كنهضروا على هادوك الناس اللي حاقدين. فهمتي، بنادم غير حافظ غير حافظ غير تيسمع وتيقول، تجلس معاه تناقش معاه في راسو جوج مواضيع الدريات وكره ما من تهضر.